Alors, on passe maintenant pour les emballages repris à un prix inférieur au prix de consignation. فاش le client تيرجع les emballages le fournisseur ديالو le fournisseur تيرد بثمن اقل من الثمن اللي خدا من عند لو كليون ديالو. الوغ في هذه الحاله الا كنتي في هذه الحاله شنو خصك دير بالنسبه لو فورنيسور بالنسبه لا كونطابيليزاسيون. الوغ chez le fournisseur il faut débiter يعني toujours on doit annuler داك l'écriture ديال l'emballage اللي درناها خصنا انوليوها. Alors chez le fournisseur on doit débiter le compte 4425 client d'aide sur emballage et matériel consigné. Alors toujours on doit annuler cette écriture هذه. Et بالمقابل ديالها au niveau de le crédit on doit créditer le compte 71275 boni sur reprise d'emballage consigné. Bien. Alors هنا بالنسبه لينا puisque le fournisseur غيرد واحد الثمن قل من اللي خدا من عند لو كليون ديالو اذا هنا غيربح الفورنيسور واحد المقدار ديال الفلوس واحد المونطون غادي يربحو داك المونطون اللي تيربحو لو فورنيسور تنعتبروه هو سكون نابيل هنا بوني سا كلير بوني سور ريبريز دومبالاج كونسيغني. Et bien sûr puisque هنا ولا بالنسبه للفورنيسور ان برودوي alors on doit aussi créditer le compte اللي هو 4455 état TVA facturé لان هنا ولا بالنسبه لنا عندنا ان برودوي. اي بالنسبه لو ريست داك المونطون اللي غيبقى اللي خص الفورنيسور يردو لو كليون تنكريديتيو ان موين دو بايمون سوا بنك كاس ou bien chèque postaux ولا ما كان تا موين دو بايمون on doit créditer le compte client يعني داك المونطون اللي غيبقى يتسالو لنا لو كليون اللي نورمالمون كان خصنا نرجعو ليه. Alors بالنسبه le client. Alors, le client, la première chose, la même chose, savoir et annuler le compte de l'écriture de l'emballage, les OA 3413, au niveau du crédit, fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre, c'est clair, et nous avons le retour avec le même prix. Toujours في الرetour, عقلوا مزيان عقلوا هاد الكلمه اللي غنقول toujours في الروتور خصك تانويلي ليكريتور الاصليه ديال لومبالاج عاد بالمقابل ديالها غتشوف الا كنا غنردوا المونطون كامل تنديروا الموين دو بايمون ولكن الا كنا غنردوا افيك ان بري انفيريور يعني لي زومبالاج غيرجعوا افيك ان بري انفيريور بالنسبه للفورنيسور تنديروا بوني و ايتا تي في فاكتوري و الموين دو بايمون وبالنسبه لو كليون تنديبيتيو لو كونت اللي هو 6 هذا 61317 مالي سور امبالاج روندو مالي صافي واحد الخساره لان علاش لان هنا الكليون غتكون عنده واحد الخساره علاش لان الفورنيسور غيرد ليه واحد المونطون واحد المبلغ اللي هو اقل من اللي عطاه كلير. اذا داك الفرق بالنسبه لو كليون غيكون بالنسبه ليه خساره اللي تنسجلوها في لو كونت اللي هو مالي سور امبالاج روندو بيسكو هنا عندنا اون شارج الوغ ضروري غتكون عندنا état TVA récupérable sur charge. Alors là, bien sûr, le numéro de compte d'IANA est 34552. Bien. Alors, et aussi, on doit débiter le moyen de paiement les fournisseurs غيرد به الفلوس le client ديالو. يعني الموين اللي غنشدو الفلوس ديالنا اللي غادي تبقى سكلا لان جزء منا غادي يمشي غيديه الفورنيسور والمونطون اللي غادي يبقى خاص الفورنيسور يخلصوا لينا بواحد من لي موين دو بايمون ولا ما خلصناش غادي نعتبروا اكريدي وغادي نديبيتيو لو كونت اللي هو فورنيسور. سي بيان. الوغ هنا في هذه الحاله بالنسبه لينا لو فورنيسور تولي عنده واحد الربح اللي هو البوني وبالنسبه لو كليون تتولي عنده واحد الخساره اللي هي المالي. سي كلير بيان. الوغ هنا باش نفهموا هاد لي زيكريتور ديالنا ونشوفوا كيفاش غندير لهم لابليكاسيون. الوغ اون فا فوار ان اكزومبل. الوغ هنا ليكزومبل اللي غنخدموا عليه قسمته لدو زيكزومبل. الوغ ليكزومبل الاول on va considérer بان لو بري الاصلي اللي هو لو بري دو كونسينياسيون كان 15 درهم تي تي سي وفي ليكزومبل الثاني غنخدم على اساس انه داك ال 15 درهم كانت اور تاكس لان هنا غتكون اون ديفيرونس او نيفو ديال لا فاكتور على حسب لو بري دو كونسينياسيون ديالنا الاصلي واش كان اور تاكس ولا كان تي تي سي. بيان الوغ غنخدموا سولون ليكزومبل الاول الا كان عندنا لو بري دو كونسينياسيون 15 درهم وكان تي تي سي يعني في الاصل كان تي تي سي. Alors, reprenons l'exemple précédent, mais considérons cette fois-ci que le prix de reprise est de 10 dirhams.
ça veut dire بأن le prix de consignation الأصلي كان 15 درهم TTC ودابا le prix de reprise يعني les emballages غير ضم الفورنيسور le client ديالو غير ب 10 درهم الواحد. ça veut dire هنا عندنا un prix inférieur. mais ما نساوش بأن le prix de consignation كان 15 درهم TTC. alors la facture غتكون على هاد لا فورم هادي. alors هنا بالنسبه لينا الفا غيادريسي le client ديالو بيتا هاد لا فاكتور دافوار لان حنا توجور دابا في لو كا ديال الروتور ديال لي زومبالاج. alors هنا غيقول ليه votre retour des caisses consigné 20 يعني رديتي ليا 20 كاس اللي كانوا محسوبين بشحال ب 15 درهم. ساكلار غير ما نساوش هاد اكزومبل راه على اساس ان 15 درهم راه تي تي سي. الوغ في هاد الحاله شنو غنديرو؟ غتقول ليه اديدوير انا اون طونك فورنيسور غنقول ليه شنو نقص لك. الوغ نقص لك لا ديفيرونس اللي هي لا ديفيرونس ما بين البري دو كونسينياسيون او البري دو ريبريز مضروبه فاش عقلوا لها هذه القاعده البري دو كونسينياسيون ناقص البري دو ريبريز مضروب في لا كونتيتي اللي رجعتي ليا. اذا هنا بيسكو رجعتي ليا 20 غنضربها في 20. اذا هنا 15 ناقص 10 مضروبه في 20. سي بيان نحسبوها باش تكون بالنسبه لينا حنايا واضحه. الو هنا الا درت 15 ناقص 10 مضروبه في 20 غتعطيني 100. اذا الفورنيسور غيقطع الكليون ديالو 100 درهم. ولكن ما نساوش بيسكو هنا الاصل كان تي تي سي سا دير هاد 100 درهم راها تي تي سي يعني داخله فيها تي في ا. الوغ شنو غندير؟ غنخرج منها الاور تاكس. وحنا تنعرفوا الا بغينا نخرجوا الاور تاكس شنو تنديروا؟ تنقسموا على 1 زائد لو طو. بيسكو لو طو هنا 20% اذا شنو غندير؟ غنقسمها على 1.2. شحال تعطيني؟ تعطيني 83.33. سي بيان سا دير هذا هو داك الربح اللي غياخذو الفورنيسور اور تاكس يعني قسمنا على 1.2 باش يخرج لنا اور تاكس. سي بيان الوغ هنا بالنسبه لنا 83.33. اذا الا درنا 100 ناقص 83 باردون 100 ناقص 83.33 يعني تي تي سي ناقص الاور تاكس غتبقى ليا واحد التي في ديالاش ديال 16.67. اذا هنا تي في ديالي غتجي 16.67. صافي دير داك المونطون اللي خرج لي هو 100 درهم بيسكو انه في الاصل كان تي تي سي يعني تنعتبروا هاد 100 درهم حتى هي راه تي تي سي وتنقسموها على 1 زائد لو طو باش نخرجوا منها الاور تاكس والتي في. سي بيان اذا هنا الكالكول ديالي كي غيبقى غنقول لهاد الكليون كنت خديت من عندك 300 درهم هذا البري دو كونسينياسيون ساكلار غنقص لك منه بيان سور لا الربح ديالي ساكلار اللي غادي ناخذ والتي في يعني اون توتال غنقص لك 100 درهم. الوغ شحال غيبقى لك؟ غيبقى لك 200 درهم. بيان الوغ هذا او نيفو دال الكالكول. سي بيان الوغ نجي دابا لهاد ليكزومبل الثاني اللي هو غنعتبر على ان داك ال 15 درهم كانت اور تاكس. لاحظوا هنا الاختلاف اللي غادي يكون. Alors la même chose, reprenons l'exemple précédent mais considérons cette fois-ci que le prix de reprise est de dirham. ديما البري دو ريبريز هو 10 ديال الدراهم. سي بيان مي بالنسبه لينا البري دو كونسينياسيون كان اور تاكس ماشي بتي تي سي. سافي دير فاش خديت منه هذاك 15 درهم ما خديتش اون كونسيديراسيون لا تي في. سي بيان اذا خديتها غير اور تاكس بلا تي في لان تنقول انا من غير دي لي زومبالاج غنرد ليه فلوسو. اذا علاش انا نقطع عليه لا تي في؟ سي بيان اذا هنا خدينا اور تاكس. لاحظوا الحساب كي غيولي. الوغ هنا شنو غنقول ليه؟ ها هي فوتر روتور دي كيس كونسينيي 20 مضروبه في 15 300 درهم هذا بالبري دو كونسينياسيون. مي دابا غنقول ليه اديدوير شنو نقص لك 15 ناقص بيان سور البري دو ريبريز اللي هو 10 دراهم مضروب فاش في الكونتيتي اللي رجعت ليا 20 كاس 20 صندوق. شحال خرجت ليا؟ 100. نفس الكالكول غير هنا هاد ال 100 هادي راها اور تاكس. علاش؟ لان لا باز الكالكول ديالي اللي هو البري دو كونسينياسيون كان اور تاكس. اذا غنعتبر بان هاد 100 درهم اور تاكس. ساكلار داكشي علاش حطيتها هنا. اذا هنا الفورنيسور غينقص الكليون ديالو 100 درهم راها اور تاكس عاد غيحسب لا تي في. سي بيان ماشي كي بحال هنا خرجناه من ديك ال 100 درهم. سي بيان هنا خرجنا من 100 درهم. علاش؟ لان كانت في الاصل تي تي سي. هنا ما خرجناش من 100 درهم عاد نزيدو نكالكولو لا تي في. علاش؟ لان في الاصل كانت اور تاكس. بيان اذا هنا غنشد 100 وغنضربها في التي في ديالي اللي هي 0.2 غتعطيني 20. اذا هنا غيقول لي 300 الدرهم اللي خديت من عندك ناقص 100 اور تاكس ساكلار ناقص 20 ديال التي في غتبقى لك شحال؟ غتبقى لك غير 180. الوغ
il faut faire très attention الكالكول ديالنا على حسب واش البري دو كونسينياسيون كان اور تاكس ولا كان تي تي سي. الوغ بالنسبه لي زيكريتور ديالنا ما غيكونش اون ديفيرونس الا في الكالكول سا كلار. الوغ اول حاجه تنقوموا بها هي الانولاسيون ديال ليكريتور ديال لومبالاج. Alors, chez le fournisseur, on doit annuler l'écriture الأصلية اللي هي client dette pour emballage et matériel consigné ب 300 درهم. ديما الانولاسيون تتكون بالبري دو كونسينياسيون. عقلوا الانولاسيون في لي زومبالاج ديما تتكون بالبري دو كونسينياسيون. الوغ هنا اللي هي 300 درهم. بيان الوغ نورمالمون 300 درهم كان خص الفورنيسور يردها للكليون ديالو، ولكن ما رداش. علاش؟ لان اول حاجه بعدك غيقطع البوني ديالو. هنا غناخذوا على حسب انه كنا في تي تي سي، غناخذوا الكالكول من هنا. سي بيان لان قلنا اكزومبل، هذا الاكزومبل الاول هذا بان البري دو كونسينياسيون كان 15 درهم تي تي سي. اذا هنا بالنسبه ليا البوني هو 83.33 شفتوا تي في ا، لان هنا عندنا ان برودوي الوغ ايتا تي في فاكتوري ب 16.67 والمونطون اللي بقى خاص الفورنيسور يردو للكليون ديالو اللي هو 200 درهم. ها هو بالنسبه لي الكليون ديالي خص يرد ليه 200 درهم. غير بالنسبه لينا هنا هاد ال 200 درهم هادي ما عندنا حتى موين دو بايمون باش نرجع الفورنيسور الفلوس للكليون ديالو. اذا هنا قيدنا بان الكليون غيبقى يتسنى هاد 200 درهم لان ما عطيناه حتى موين دو بايمون. الوغ الريفيرونس ديالنا سي افوار نيميرو 23. الوغ شي لو كليون il doit annuler l'écriture de l'emballage. اول حاجه هي هذه هي فورنيسور كريونس بور امبالاج اي ماتيريال ا روندر بالبري دو كونسينياسيون. ديما الانولاسيون ديال لومبالاج تتكون بالبري دو كونسينياسيون. سي بيان الوغ اي il doit débiter le compte مالي لانه هو بالنسبه ليه هنا هاد الفلوس هاد 83 اللي ربحها الفورنيسور بالنسبه للكليون راه خسرها. الوغ بور سا اون دي مالي سور امبالاج روندو 83.67 ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج على بيان سور هاد المالي 16.67 اي المونطون اللي خص الفورنيسور يرجع لينا بيسكو ما عطانا حتى موين دو بايمون. لان كون كان اسبيس هنا غتكون كاس، كون كان عطانا شيك هنا غتكون بونك، بيسكو الفورنيسور ما عطاني والو وخصو يرجع لي هاد الفلوس. اذا هنا الفورنيسور ولا في الديبي لان انا اللي تنسالو اون طونك كليون تنسالو خصو يرجع لي هاد 200 درهم. سي بيان الوغ افوار نيميرو 23. بيان الوغ غنلاحظوا بان الا كان البري دو كونسينياسيون اور تاكس ولا تي تي سي بالنسبه لنا او نيفو ديال لي زيكريتور ما تيختلفش، ولكن شكون اللي تيختلفوا لي كالكول. الوغ هنا الا اعتبرنا بان لو بري دو كونسينياسيون كان 15 درهم اور تاكس، كان 15 درهم اور تاكس ساكلار، اذا غنعتمد على لي كالكول اللي عندي في هاد لا فاكتور هادي. الوغ نفس لي زيكريتور كما تشوفوا نفس لي زيكريتور اون دوا انولي ليكريتور ديال لومبالاج بالبري دو كونسينياسيون. عندنا بوني سا كلير اللي غيكون ب 100 درهم لان على حسب لي كالكول اللي عندنا هنا بيسكو 100 درهم اعتبرنا انها اور تاكس سا كلير. اذا 100 درهم ايتا تي في فاكتوري 20 والمونطون اللي انا الفورنيسور خص يردو للكليون ديالي اللي هو 180. سي بيان الوغ هنا بالنسبه لو كليون حتى هو ما غيختلفش نفس يعني لي زيكريتور سواء كان يعني البري دو كونسينياسيون الاصلي اور تاكس ولا تي تي سي نفس لي زيكريتور، ولكن لي كالكول تختلفوا. اذا هنا خصني ننتبه مزيان لي كالكول ديالي على اساس انه واش البري دو كونسينياسيون في الاصل كان اور تاكس ولا كان تي تي سي. الوغ مالي سور امبالاج 100 درهم سي بيان ماشي بحال هنا 83 هنا خدينا 100 درهم لان اور تاكس ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج فورنيسور خصو يرد الكليون. انا هنا بالنسبه لي هو الكليون، اذا الفورنيسور كان خصو يرد ليا 180 درهم بيسكو ما ردهاش ليا. الوغ هنا غنبقى نسالو هاد 180 درهم. اي هنا بيان سور الريفيرونس ديالي ديال لا فاكتور دافوار. الوغ جيسبر بان هاد لو كا واضح بالنسبه لكم. اذا هنا في لي زيكريتور ما كاينش لا ديفيرونس الوحيده اللي خصكم تنتبهوا لها هي او نيفو ديال الكالكول. واش ديجا البري دو كونسينياسيون راه تي تي سي يعني البوني خصني منه نجبد لا تي في ا سي بيان، او بيان اذا كان الثمن الاصلي بالاور تاكس يعني البري دو كونسينياسيون كان اور تاكس خصني عاد نزيد انا نكالكولي لا تي في ا. وهذه هي لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين لي دو كا، وتنتمناو انكم تكونوا فهمتوها.